هنتكلم النهاردة عن شعبين، شوف الأول فين شوف التاني فين، وادي الخط ما بين الاتنين بيفوت. بقالهم سنين طويلة بيحاربوا بعض بأشكال مختلفة كتير، حروب عسكرية وحروب باردة وحتى حروب إعلامية، مع إنهم في الأصل إخوات. مين اللي عمل فيهم كده وأصلهم كان إيه؟ يلا بينا نركب آلة الزمن بتاعتنا ونرجع بالتاريخ لحد ما نعرف كيف بدأت كوريا. أول حاجة لازم تعرفها إن مفيش حاجة اسمها كوريا أصلا، وهنعرف النهاردة مين اللي سماها كده. لكن اسمها الحقيقي بنهال فيل، معناها دولة نهر الهان. وزي ما قلنا مفيش حضارة في التاريخ أبدا بدأت إلا على ضفاف الأرض. الآثار القديمة اللي موجودة في كوريا من سنة 8000 قبل الميلاد كانت مصنوعة من الفخار، وبتؤكد إن إنسان العصر الحجري القديم سكن شبه جزيرة كوريا، وتطور إلى العصر الحجري الحديث في سنة 6000 قبل الميلاد. وفي سنة 800 قبل الميلاد وصل الإنسان الكوري إلى صناعة السبائك. كده يبقى دخل العصر البرونزي زي ما حصل بالظبط مع حضارة وادي السند. وسنة 400 قبل الميلاد اكتشف الحديد واستخداماته، وبكده يبقى دخل في العصر الحديدي. أقدم كتاب بيحكي تاريخ كوريا اسمه تذكارات الممالك الثلاث، اللي كتبه الراهب البوذي أريون، اللي قال فيه إن أقدم مملكة تأسست في كوريا كانت مملكة جوسون القديمة سنة 2333 قبل الميلاد، واللي اتكونت في شمال شبه جزيرة كوريا باتحاد القبائل، واللي وحدهم كان القائد الأسطوري دانكون. وكالعادة عشان يوحدهم كان لازم يبقى عنده قوة إلهية، فقال لهم إن هو حفيد السماء. بتحكي الأسطورة إن سيد السماء هوانم كان عنده ولد واحد، الولد ده كان مصر إن هو ينزل للأرض وكان اسمه هوانينج. من كتر الزن أبوه قال له ماشي انزل الأرض، وبعت معاه 3000 من الأتباع اللي هم المطر والشمس والقمر والسماء والنجوم والعدل والخير، وبعت معاه كل الأتباع دول، ونزل على جبل بايكدو وعلم البشر بقى العلوم والقوانين وكل شيء. ولكن في يوم جاله دب ونمر طلبوا منه ان هو يحولهم بشر، فامرهم ان هم ياكلوا 20 فص توم وحزمة شيح ويستخبوا من الشمس مدة 100 سنة. النمر استحمل 20 سنة بس وما قدرش يصبر وخرج، انما الدب استحمل ال 100 سنة وعشان كده اتحول لامرأة وبقى اسمها انجيتيو. فضلت تقدم القرابين وتشكره وتدعي له عشان هو حقق امنيتها. وفي يوم وهي بتبكي عند شجرة الآلهة بتيولا شافها هوانينج واتجوزها وخلفوا حفيد السماء اللي هو دانكون، اللي أسس بعد كده مملكة جوسون القديمة، ومعناها أرض الصباح الهادئ. وبعد كده سقطت مملكة جوسون القديمة، وكلمة قديمة معناها جو، يعني جو جوسون، عشان هتيجي مكانها بعد كده مملكة كوريو القديمة اللي هي اسمها كوكوريو، وسكنت في نفس مكانها في الشمال. أما الجنوب كان متقسم بين 3 ممالك، شيلا وكايا وبايكيتشي اللي حكينا عنها، وكان ليها علاقات قوية جدا مع مملكة اليابان، وهي كانت السبب في دخول البوذية لليابان. وعشان تبقى فاهم العصور دي كانت ماشية ازاي، ما كانش في حاجة اسمها حدود للدول. حدود الدولة بتبقى حسب انت تقدر تنشر قواتك لحد فين، يا اما تغزو اللي جنبك يا اما هو اللي هيغزوه. وده اللي حصل بالظبط سنة 562 ميلادية لما احتلت مملكة شيلا مملكة كايا، وفي سنة 660 ميلادية قدرت كمان تحتل بايكيتشي. فبكده بقى الشمال كوكوريو والجنوب شيلا. وسبب القوة اللي جت لمملكة شيلا دي بدون مناسبة كانت اتحادهم مع سلالة تانج اللي كانت بتحكم الصين وقتها. وهتلاحظ على مدار تاريخ الكوريين ان هم دايما يروحوا يتفقوا مع الغريب عشان يقتلوا اخواتهم، ولكن الغريب عشان يجي يساعدك في حرب على ارضك لازم هياخد قدامها مقابل كبير جدا يعوضه عن كل الخسائر اللي خسرها في المعركة. وفعلا مملكة شيلا اللي هي كوريا الجنوبية كانت عبارة عن حليف للصين. أما في الشمال الجنرال جيونج استقبل كل اللاجئين اللي جم من الممالك اللي انهزمت في جنوب كوريا. وفي سنة 918 ميلادية اتأسست مملكة جوريو. في الوقت ده كانوا المسلمين في عهد الدولة الأموية. تجار كتير من بلاد العرب وصلوا لحد مملكة جوريو وحصل بينهم علاقات تجارية، باعوا لهم العطر في مقابل الجينسينج، وده نبات بيستخدم في أغراض طبية. وكتير جدا من المسلمين استقر في كوريا، ومن هنا جت التسمية. هي اسمها مملكة جوريو ولكن العرب سموها كوريا. يعني أنا بتخيل المقابلة بينهم كده وهو الكوري بيقول له إيه مثلا جوريو جوريو، التاني يقول له والله يا اخي كوريا وخلاص، يا اخي كوريا يا اخي جوريو كوريو، والله يا اخي كوريا كوريا. غير كده ان المسلمين كان ليهم مكانة كبيرة جدا في مملكة كوريو، فكان في حي عربي وكتير منهم جدا تزوج من الكوريات، واي كوري تلاقي اخر اسمه جانج اعرف ان هو من اصل عربي. معظم اسيا كانت ماشية بالتقويم الصيني، الا كوريا كانت معتمدة على التقويم القمري
اللي العرب ماشيين بيه، اللي هو لما نشوف الهلال ونعرف ان في بكره رمضان ولا مش رمضان، احنا ماشيين بالتوقيت القمري. والمساجد اللي بناها المسلمين لسه موجوده لحد النهارده. والدوله الاسلاميه استفادت جدا من التطبيع ده مع مملكه كوريو. والتطبيع يعني اكن دولتين يعني بيتجوزوا بعض، بيتبادلوا الثقافات والاتنين بيفهموا بعض واكنهم متفقين على كل حاجه. استفادت لان مملكه كوريو قدرت تخترع الطبعه، ومعظم العلماء وقتها كانوا مسلمين. أبو بكر الرازي وحسن بن الهيثم وأبو الريحان محمد البيروني وغيرهم كتير جدا كانوا مسلمين، وكانت الكتب دي بتتكتب بالإيد وكان شيء مرهق جدا. وفضلت مملكة كوريو مزدهرة لحد سنة 1230 ميلادية لما سقطت في أيدي المغول، وفضلت محتلة لحد سنة 1392 ميلادية، لحد ما جه الجنرال تايجو وقدر يفهم هم ليه قدروا يسيطروا المدة دي كلها. الفكرة ان المغول ما كانوش محتلين كوريا بالمعنى المفهوم، يعني ناشرين قواتهم وكده، لا، كانوا عاملين حاجة اصعب من كده، حاطين خونة في القصر الملكي. اسمك الحاكم والامبراطور وكل حاجة، لكن انت منظر مش اكتر. القادة العسكريين ولائهم للمغول، الكهنة اللي مسيطرين على الشعب بوذيين، والعلماء كونفوشيسيين. والكونفوشيسية كانت ديانة الصين، اتكلمنا عنها في حلقة اليابان وقلنا انها كانت ديانة الاخلاق مش ديانة بالمعنى نفسه. فبكده العلم والاقتصاد والمعرفة والمدارس وكل حاجة مع الصينيين، الشعب ولاؤه للبوذيين، الجيش ولاؤه للمغول. هيحرر بلده ازاي بالمنظر ده؟ أسس مملكة جوسون الحديثة، واختار اسم جوسون لأن دي كانت أول مملكة بناها حفيد السماء، والكوريين بيقدسوا الاسم ده جدا. نقل العاصمة لهانسونج اللي هي سيول حاليا عاصمة كوريا الجنوبية، وبنى قصر جيونج بوك، يعني غير جلد البلد تماما. واللي أهم من كده انه غير ديانة البلد كمان، فاعتبر الديانة النيو كونفوشيسية هي الديانة الرسمية للبلاد، وهي متخذة من الكونفوشيسية الصينية ولكن خلاها مختلفة شوية بحيث انها تبقى حاجة متطورة اكتر والناس تحبها وتتبعها. وفي سنة 1592 ميلادية غزت جيوش اليابان شبه جزيرة كوريا، وجمعوا نوع غريب جدا من الغنائم، 200,000 أنف كانوا بيقطعوا أنوفهم. في الوقت ده اليابان كانت بتحارب في أكتر من جبهة، زي ما كانت بتحارب في كوريا كانت كمان بتحارب مع الصين. في سنة 1904 حربت روسيا. في الوقت ده القائد العام لكوريا إيتو هيروبومي، وهو كان ياباني أصلا، قرر ضم كوريا لليابان على أساس إنها خلاص هتبقى دولة واحدة، وخلاص بقى انسوا مفيش حاجة اسمها كوريا تاني في التاريخ. يعني مشاها بمبدأ انتوا دولة محتلة وقرفنا كل شوية عمالين تقولوا حررونا، انتفاضة، ثورة، مش عارف ايه. لا يا عم، انت ما عندكش دولة اصلا، احنا هنلغي دولتك دي اصلا من الذكر، وانت بقيت ياباني خلاص زيك زينا كده وتعيش حياتك زينا واسكت بقى. انا سمعت الكلام ده فين قبل كده؟ سمعته في حتة بس مش فاكر فين. وعشان كده تم اغتياله على ايد الضابط ان شون جون، وحصلت عملية الاغتيال في محطة قطار، واغتياله خلى اليابانيين يصروا اكتر على تنفيذ خطتهم في ضم كوريا لليابان. وفي سنة 1910 نشرت اليابان قواتها في كوريا، وأجبروا الحكام على ان هم يمضوا على وثيقة الضم. الكوريين رفضوا طبعا وعملوا مظاهرات، فعشان كده اليابان استخدمت معاها القوة وقتلت منهم 7000 متظاهر. وقتها فهم الكوريين ان احنا بنتعامل مع وحوش، الناس دي مش هتيجي بتظاهر وهتاف والكلام الفارغ ده، فأسسوا حركة التحرير الكورية. وعشان يحافظوا على القادة بتوعهم خلوهم بره كوريا في منشوريا وسيبيريا، وبقوا بيديروا العمليات من بره، عمليات تفجيريه وعمليات انتحاريه سببت للجيش الياباني خسائر كتير جدا. عشان كده اليابان قررت ترفع ليفل الوحشيه شويه. تم تجنيد 5 مليون كوري في الجيش الياباني، قتلوا 400,000 عامل، واغتصبوا 200,000 فتاه، وكانوا بيسموهم نساء المتعه، ودمروا اي اثار تثبت ان كوريا كان ليها وجود في يوم من الايام، وحرقوا كل الكتب المكتوبة بالكورية، ومحوا اللغة الكورية تماما، وحتى الناس غيروا أساميهم. كل الكوريين بقى اسمهم سوشي كايمي، وده طبعا اسم ياباني عشان حتى ما يفتكروش أسامي أجدادهم اللي بتثبت إن كوريا كان ليها وجود في يوم من الأيام. فيلم ايدج اوف شادوز بيوثق الفترة دي، وبيحكي قصة ضابط كوري ضحكوا عليه بنجمتين على كتفه عشان يخون بلده، وأرسلوه في مهمة عشان يدخل وسط المقاومة ويعرف هما مين ويبلغ عنهم. الراجل لما دخل في وسطهم وعرفهم على حقيقتهم قرر يكون معاهم، وحس قد ايه بالعار لما خان بلده. قام بدور الشاب المجاهد الفنان جون جيو اللي قدم لنا فيلم ترين تو بوسان ومسلسل كوفي برنس كافيه، وقام بدور الضابط الفنان كان جو هو سونج اللي قدم لنا فيلم بارازايت، قدم كمان فيلم سنو برايسر. وفضلت كوريا عايشة في العذاب ده لحد سنة 1945 لما أمريكا ضربت اليابان بقنبلة هيروشيما وناجازاكي. مصائب قوم عند قوم
فوائده. القنبلة اللي دمرت اليابان، اللي تعتبر من أبشع الجرائم اللي حصلت في التاريخ، كانت بالنسبة للكوريين الفرج، بس للأسف اللي بيدفع الثمن دايما بيكون الشعوب. الناس اللي ماتت في هيروشيما مش هم اللي احتلوا كوريا، ولا هم اللي هجموا على ميناء بيرل هاربر. الناس اللي خططت وعملت الجرائم دي قاعدين في قصورهم محصنين، الشعب هو اللي بيدفع الثمن. زي ما قلنا في حلقة اليابان، بعد انفجار هيروشيما وناجازاكي، اليابان قررت الاستسلام والانسحاب من كل الأراضي اللي كانت محتلها. مع انتهاء الحرب العالمية الثانية، العالم اتقسم لقوتين عظمتين: الاتحاد السوفيتي، أكبر دولة في العالم وقتها وأقوى جيش، وأمريكا اللي عملت أحلى فلوس من الحرب العالمية الثانية، لأن هي اللي كانت بتصنع لهم السلاح، وطول ما الحرب شغالة هي عمالة تكسب، بقت أقوى قوة اقتصادية في العالم وقتها. قعدوا بقى يقسموا تركة هتلر. كوريا كمان كانت من ضمن التركة دي. قسموا كوريا نصين عند خط عرض 38 فوق كوريا الشمالية تبع الاتحاد السوفيتي تبع النظام الاشتراكي، تحت كوريا الجنوبية تبع الأمريكا وتتبع النظام الرأسمالي. وكانت الوثيقة دي سنة 1948. أنا بيتهيألي سنة 48 دي كانت عاملة زي 2020 كده، كلها خسائر، خسرنا حاجات كتير قوي سنة 48. سنة 1950 روسيا ساعدت كوريا الشمالية عشان تحتل كوريا الجنوبية، لدرجة ان هم وصلوا للعاصمة سيول. فجت امريكا على طول ساعدت كوريا الجنوبية عشان ترجع اراضيها تاني، ولما انتصروا دخلوا على الشمال وخدوا عاصمتهم، وقعدوا 3 سنين في الحرب دي لحد ما اتفقوا في الاخر على الهدنة، واتفقوا كمان على الحدود اللي موجودة لحد دلوقتي. وفي ال3 سنين دول خسروا 1,000,000 شخص. كوريا الشمالية اسمها جمهورية كوريا الشعبية الديمقراطية، وركز قوي على كلمة الديمقراطية عشان هم بيحبوا يسموا اسامي ويعملوا حاجات تانية. جمهورية كوريا فعلا ديمقراطية، وفعلا بتحصل فيها انتخابات كل 5 سنين، بس هو مرشح واحد بس، وانت يعني يا تختاره، بس انت رحت واخترت عشان ما تجيش بعد كده تقول ما اخترتش. وعاصمتها بيونج يانج، وما فيهاش غير حزب سياسي واحد بس اسمه حزب العمال الكوري. زعيم الحزب طبعا هو رئيس الجمهورية كيم يونج اون، ابن رئيس الجمهورية السابق كيم يونج إل، حفيد الرئيس السابق كيم سونج إل. يعتمدوا على نظام الزوتشية، يعني لا يستوردوا من حد ولا يصدروا لحد، فعشان كده البضاعة اللي ما بتتعملش عندهم ما بيستخدموهاش. كل العربيات اللي موجودة عربيات كورية، عشان كده تلاقي عدد العربيات هناك قليل قوي. مساحتها 120,000 كيلو متر مربع، وعدد سكانها 24 مليون نسمة. 3 مليون بس هم اللي مسموح لهم يعيشوا في العاصمة، لأن عشان تعيش في العاصمة لازم تكون تعليمك عالي، ثانيا لازم تكون صحتك سليمة 100%. نسبة الأمية عندهم 0%. 100% من السكان متعلمين. الرجال غير مسموح لهم يطولوا شعرهم أكتر من 5 سنتي، والسيدات عندهم 14 قصة تختار منها اللي هي عايزاه. السيدة المتزوجة شعرها لازم يكون قصير، السيدة الغير متزوجة لازم يكون شعرها طويل. عندهم نظام غريب جدا في ترقيم البيوت. البيوت مش بتترتب بترتيب الشارع، لا، مترتبة بأقدمية البيت. يعني لو انت رايح مثلا عنوان البيت رقم 10 مش هتلاقيه ما بين 9 و11، لا. وعاملين النظام ده عشان يتوهوا اي حد غريب او متسلل. اي حد هيسأل في الشارع العنوان ده لاقيه فين، هيعرفوا على طول ان هو من بره وهيقبضوا عليه في ساعتها. المواطن الكوري تقريبا ما عندوش وقت، لان هو بيشتغل 6 ايام في الاسبوع، ويوم الاجازه لازم يروح متطوع. هو متطوع بس لازم يروح. واعترض بقى يا استاذ، اعترض، احنا في حرب، انت جاي تقول لي عايز يوم اجازه؟ الجيش الكوري الشمالي تعداده 13 مليون مقاتل، ده معناها ان ما فاضلش في البلد غير 11 مليون بس، اكتر من النص. والسيدات بتدخل الجيش عندهم عادي. التلفزيون عندهم ما بيعرضش غير 3 قنوات، قناتين بيشتغلوا يوم الاجازه، والقناه الثالثه بتشتغل بالليل. 미 합중국 대통령은 이에 예를 표시하면서 창을 표명했습니다. 경의하는 최고領導자 동지께서는 조미 수뇌분들께서는 이러한 초청이 조미 관계 개선을 위한 또 하나의 중요한 계기가 될 것이라고 확신하면서 이를 쾌히 수락하셨습니다. 12 مليون كوري شمالي عايش تحت خط الفقر، و200 ألف مسجون في 16 معتقل في كوريا الشمالية. وفي كوريا الشمالية بيطبقوا عقوبة ال3 أجيال، يعني اللي بيعمل جريمة بيتقبض كمان على أبوه وجده
وابنه لو كان عنده. والجرائم هناك غريبة، زي ان انت مثلا ما تديش التحية لتمثال الرئيس، او يكون بيتك ما فيهوش صورة الزعيم وابوه، او حتى كاميرا مراقبة صورتك وانت بتنزل صورة الزعيم على الارض. معظم المناطق في كوريا الشمالية ما عندهمش صرف صحي، فبالتالي تنتشر بينهم الامراض زي الضرن والسل وامراض الكبد وامراض الاوعية الدموية والايدز، واكتر مرض منتشر بينهم على الاطلاق هو فقدان البصر. كل ده جوه، انما بره على الحدود عاملين قريه اسمها بروباجندا. قريه بروباجندا دي هدفها ان احنا نوري كوريا الجنوبيه ان احنا بلادنا جميله، لدرجه ان هم عاملين صاري العلم طوله 98 متر. كوريا الجنوبيه كمان عامله قريه مزيفه في الناحيه الثانيه، ولكن الوضع مختلف تماما بقى في كوريا الجنوبيه. مساحتها 99 كيلو متر مربع، وتعداد سكانها 51 مليون نسمه. 49% منهم ما لهمش اي ديانه، 26% مسيحيين، 23% بوذيين، و1.3 من الشعب ما بين بقى بقيه الاديان التانية. وعلى نفس الخط اللي مشيت عليه امريكا في فتره الحرب البارده، هم كمان مهتمين جدا بالاعلام، مهتمين يظهروا قدام العالم بالمظهر اللائق. مطربين الكوريين اللي انت احيانا ما تبقاش عارف هو ولد ولا بنت، 20% من رجالتهم بيستخدموا الميك اب، طول الوقت بيدعموا البرامج التلفزيونيه والافلام والمسرحيات والاغاني عشان يجذبوا السياحه لكوريا، لدرجه ان في ناس كتير منهم اتعلمت اللغه العربيه وعملت قنوات على اليوتيوب عشان تخلي العرب يعرفوا مين هي كوريا وقد ايه هي جنه. مرحبا أنا رافي كيف حالكم؟ اليوم سأصبح معلمة تاريخ. ولكن برضه دي مش الحقيقه الكامله. سنه 1987 كانت في كوريا شعبه في الشرطه اسمها شعبه مكافحه الشيوعيين. اي حد يشكوا فيه ان هو ممكن يكون شيوعي متضامن مع الشيوعيين، يعرف حد شيوعي، يتقبض عليه على طول. وفي مره كانوا قابضين على طالب جامعي، واثناء التحقيق معاه ما رضاش يعترف على حاجه، تقريبا هو ما كانش يعرف حاجه فعلا عشان يعترف عليها. ابتدى الضباط يضربوه ويعذبوه لحد ما مات في ايديهم. طلبوا الدكتور، دخل اوضه التحقيق، شاف الجثه، كشف عليه وقال لهم ان هو ميت، ولكن هو كان شاف ادوات التعذيب والصاعق الكهربائي، وشاف كمان بانيو ميه، عرف ان الولد ده مات غرقان. ولكن للاسف اجبروه ان هو يكتب تقرير ان الولد مات بازمه قلبيه، وده فعلا اللي صرحوا بيه قدام وسائل الاعلام. ولكن الصحافه ما صدقتش، ازاي شاب عنده 20 سنه يجيله ازمه قلبيه؟ طلبت الشرطه من النيابه انها توافق على حرق الجثه كنوع من انواع التقاليد. هم عندهم مش بيدفنوا زينا، هم بيحرقوا الجثه، ولكن كانوا مصرين ان الموضوع ده يتم بسرعه جدا قبل ما اهل الولد يجوا يشوفوا جثه ابنهم، لان اثار التعذيب كانت واضحه جدا. النيابه وقتها رفضت وطلبت تشريح الجثه الاول ومعرفه سبب الوفاه. استطاعوا ساعتها ان هم يقنعوا وزير الداخليه انه لازم يحرق الجثه بسرعه ولازم يرفض وكيل النيابه ده، وده اللي عمله فعلا. رفض وكيل النيابه عشان يخلص من المشكله دي. الجثه اتحرقت واهل الولد ما شافوهوش، بس وكيل النيابه ما سكتش، اخذ التقرير الحقيقي بتاع الدكتور واداه للصحافه. كل الجرايد كتبت عنهم، عشان كده الثوره قامت من جوه الجامعه. والقصه دي اتقدمت في فيلم وين ذا داي كامز. وبكده نبقى خلصنا الفقره التاريخيه وندخل بقى في فقره الدروس المستفاده. اول مملكه في كوريا اتاسست سنه 2333 قبل الميلاد، واول حرب حصلت فيها كانت سنه 550 بعد الميلاد. وسبب الحرب كان طمع مملكه شيلا في الممالك اللي حواليها واتحادها مع دوله غريبه، هو ده كان السبب الرئيسي في انهيارهم. ومن يومها وكوريا دخلت في حروب ما انتهتش لحد النهارده. ولازم تفهم ان المحتل كل هدفه ان هو يلغي هويتك تماما، ينسيك اصلك وينسيك تاريخك عشان ما تطلبش بحقوقك بعد كده وتفضل انسان تايه، لا ليك ماضي ولا ليك مكان في المستقبل. احذر دايما، المحتل لما ياخد ارضك مش مشكله، الارض ممكن ترجع، لكن لو احتل عقلك عمره ما هيرجع.